وش بيها ممكن انت داخل هك؟ وش دخلك؟ ما عجبكش الحالة؟ هكا والله انت كتصار على بالك، والله نجي نوصل لك نفزدك. اسمع من الاخر، انا ما نهضرش معك بزاف، بابا يعيط عليك باش تروح تشري له. ايه القالب هذا قصك ما نعرفوش، يبعتك تشري انت وتجي عندي تقول لي يعيط عليك باش تروح تشري. روح روح ودي روح. اسمع اسمع اسمع، انا ما نهضرش معك بزاف، بابا ما حبش يجي. يا ودي تحب عيط لهم كامل من الاخر، انك انت من الصباح نحوس عليه. ها شفت، من الصباح نهضر لك وانت ما تفهم. ما تقوليش قالك ما نجيش. اها ما قلتلوش ما قلتلوش. مسكها بابا ويكذب. اه يا رخيص، شو خطره الجاية ونعيط لك ما تنوضش. يا ربي الناس عندها رجال وانا عندي معجونه في الدار. déjà نوض بعد مشيت تشري نوض. A few moments later. اسمع انت ما شفتش تليفوني؟ شكون اللي قال لك روح ليه؟ اروح له. صاي والله ما نسيت، هاك. هات لهنا بعد هات. زين نلقاها عندك ما تفرج، déjà خرج منا خرج، انا راح نجبد نقرا. فاش نخرج هادي؟ ما نخرجش. خرج ما تقلقليش ولا نولو في حاجة خلاف، اخرج. انا نخرج تسالني. فهموني برك لا مهلا عياط هذا كامل، انا راح نجبد نقرا هو يديرونجي فيا. علاش تقلق فيه؟ اخرج اخرج. A few minutes later. ما لا تقرا. اسمع شو تعيش ربي عيشك ما تهضرلوش وهاك التليفون والله. شفا بكري بابا جري له ما قادش يقرا. تسمى ما قاعدش تقرا. تا التليفون هذاك لازم نحيهولك باش تتعلم. هاتو هاتو لهنا، هاتشوف لهنا، هات هاتو. بابا هات نقول لك شكون اللي عيطت له، هات. بالله فمك انت يا اخي ماكش قواد. واصبر دقيقة نديك ال haut-parleur باش تسمع مليح، اصبر. الو عمري توحشتك والله من الصباح ما حكيناش. شوفي مالا خطره جاية ان شاء الله نتلاقاو ونحكيو كيما حبيتي. وبات الرخيصة، شوف déjà الزبله وطلع لي للراس. اروح له.